صباح الخير عليكم زوينين الفنين ديالي، كي صبحتوا بخير وعلى خير. نتمنى نلقاكم مزيانين في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا، توحشتكم، كنشكركم بزاف بزاف، وكنشكر القنوات اللي دخلوا عندي جداد حتى هما من هذا الفلوق هذا، كنقول لهم شكرا وكنشكركم على الدعم ديالكم والهلا خطاكم عليا، وكنشكر حتى المشاهدين ديالي القدام وجداد حتى هما، كنقول لهم شكرا بزاف بزاف. وانا بلا بكم راه ما كايناش. اليوم نبداو على بركه الله. اليوم غنديروا البريوش بالبنان واللوز. دابا اللوز نخليه هو الاخر، نبداو بعدا في المقادير. عندنا واحد 400 غرام ديال الطحين، عندنا واحد 2 بنانات، عندنا واحد كاس الحليب، عندنا واحد معلقه ونص الزبده، عندنا 2 معالق سنيده، عندنا 2 معالق كبار ديال النيدو، عندنا معلقه ديال الخميره. نبداو على بركه الله. غنبداو اول حاجه غنبدا نعسو البنان. عندي هنا 2 بنانات البنات كما كتشوفوا هما. غنديروا الحليب بعدا بالبنان، نعسوهم بحال هكا. البنات اللي عندها الحليب نيدو طيب نيدو من الاحسن، طيبو تفيضو تخليه يبرد وعاد تخدم به. يلا بنات باش ما نطولش عليكم الفيديو، ها البنان نصايبوه بحال هكا. يلا خليكم معايا ترجع معكم البنات. انا رجعت معكم كما كتشوفوا. ها البنان ديالنا شفتوه ما يكونش خفيف بزاف، يكون ثقيل. نحتفظوا دابا نخليو البنان والحليب. غنرجعوا لكاس الحليب، نخليو الحليب هنا. غنشدو زلافه اخرى البنات، وغنشدو معلقه قلت لكم ديال الخميره كبيره. عندنا هنا 2 معالق ديال سنيده. هاد البلوشه البنات كيجيو غزال الفن. وغنزيدو نخلطوهم. غنخليو الخميره والحليب حتى هي معايا، وغنرجع معكم. غنزيدو الزلافه فاش غنعجنو الطحين. كما كتشوفوا غنديرو المنشفات هما الاولين. غنزيدو عليهم واحد القبيصه ديال الملحه، غير قبيصه البنات هانتوما كما كتشوفوا، قبيصه درت الملحه. غنديرو هاد 2 معالق ونص نيدو، كيبان لكم صافي. حيت الكاميرا قلبها، حيت ما كنخدم بالكاميرا ديال القدام كتجي بحال كنخدم بالكوشيه. كنتي تيقولي كتخدمي بالكوشيه. بسم الله. البنات غنديروا البنان والحليب هو الاول. البنات اللي عندها العجانات كما كنقول لكم تكتفي بالعجانه. انا بالنسبه ليا كنخدم بيديا. كاينه العجانه هي حاطها ولكن ما كنستعملهاش. غنزيدو هاد الخميره وسنيده. ما غنزيدو لا حليب لا حتى حاجه. داك الحليب اللي درنا فيه هذا البنان والحليب اللي درنا فيه الخميره والسنيده هما باش غنعجنو.
والبنات اللي بغات دير الكميه طوب الكميه ماشي مشكل، طوب الكميه. انا اكتفيت بهذا القدر 400 غرام ديال الطحين، غنخليوها وغتشوفوا قداش غتولي. حنا دابا حدنا كنخدموا. ها هي جمعت العجينه كما كتشوفوا البنات الطبا. غنزيدوا عليها الزبده، عرفتي كيجيو غزال فن. داكشي اللي قلت الله تنشاركوا مع المشاهدين ديالي، ما كنخبي لكم والو. هانتوما البنات وكتخدموا هذه هكا العجينه. الطريقه في هذا البريوش هي الخدمه. شفتوها البنات؟ غتجمع العجينه عاديه. يلا البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو، غنوقف الفيديو بما نجمع العجينه ديالي باش نرجع نوريكم كي غنديروا ليها. انا رجعت معكم كما كتشوفوا. ها العجينه ديالنا جمعتها البنات. ما غنديركوش العجينه، نضربوها بحال هكا. الشاربه تضربها بحال هكا في البوطاجي. شفتوها؟ شوفوا الزبده كتجمع الراس ها هي والبنان. كتجي فيه ديك ديال البنان باش كتضربوا جراكه بضفاركم بحال هكا. ما فيهش خدمه بزاف، ساهل، ما فيه لا دليل لا حتى حاجه. كيجي غزال فن اقتصادي بحال هكا البنات. حيدة ديال البنان دازت ليا بحال هكا. سمعتو كتطرطق غير بهادو. هانتوما كما كتشوفوها البنات غنديروا لها بلاستيك غذائي وغندخلوها للثلاجه 40 دقيقه. ها هي بحال هكا. حطيت واش كبير. يلا البنات يلا خليوكم معايا حتى تكون 40 دقيقه ورجع. البنات انا رجعت معكم. غنصايبوا لاصوص باش غنسقيو البريوش ديالنا، حيت غندير نعمروهم من الوسط باللوز. نصايبوه بما تكملوا 40 دقيقه باش يبرد لنا هذا لاصوص هذا. البنات هنا عندي العسل، عندي القرفه، عندي الزبده. هنا البنات غندير على حساب العجينه البنات. انا هنا غندير 2 معالق ديال العسل. سمحوا لي البنات. غندير واحد نص معلقه ديال القرفه. هانتوما البنات كيما كتشوفوا نص معلقه نقصوا منها حيت عندي القرفه زايده شويه. وغنزيدو البنات هنا عندي معلقه ونص ديال الزبده حتى هي غنديروها وغنديروا الخليط يذوب. البنات خليوكم معايا بما يذوب الخليط ونوريه لكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها الخليط ديالنا شفتوه اللي درنا فيه الزبده ودرنا فيه العسل ودرنا فيه القرفه. ها هو داب لينا البنات. دابا غنجيبو زلافه وغنفرغوه في هاد الزلافه هادي باش يبرد لينا بما تكمل لنا 40 دقيقه
باش نصايبوا البريوش ديالنا وندخلوا نطيبوه. احتفظوا به هنا كيبرد، ما تغطيوش البنات، خليوه عريان باش يبرد، حيت لا غطيتيه والتبصيل ولا شي حاجه داك العرق يهبط ولا صوصات خسر ليكم. من الاحسن ما تغطوش، خليوه هكا كيبرد. يلا البنات خليوكم معايا حتى تكمل 40 دقيقه ونرجع معاكم ان شاء الله. البنات انا رجعت معكم، ها العجينه خرجناها ولات 40 دقيقه ديالها، شفتوها تجي بحال لو بات ديال نحيدو من هذاك الهواء ديال الكرواسون اللي كتباع، كتجي نتا بحالها. هانتوما البنات شفتوها دابا كنديرو لها هكا، كنسخنوها بيدينا بما كيتحيد من هذيك الهواء ديالها. كتعرفوا العجينه ملي كتكون في الثلاجه بنات. انا كنحتاجو شويه الطحين، غندردروه لتحت. كنحتاجو هنا شويه ديال اللوز كما كتشوفوا، انا هرمشتو من قبل، سخنتو هرمشتو. طالعه ريحه البنان ولا غزاله. نحطو هادي بحال هكا، نقادو هادي حتى هي. بلات انا غنديرو صغير، واللي بغات ديرو كبير ديرو كبير. وهاد البريوش منو حتى باش يجي بحال الشهده، الا بغيتي يجيك ملاصق ماشي مشكل. هانتوما البنات كما كتشوفوا نديرو البنات هنايا فيه شويه طحين باش ما يلصقش لينا، خاصها تجي مربعات. هانتوما البنات كما كتشوفوا، ها شفتوا السمك ديالها، ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش رقيق كما كتشوفوا. بسم الله، هذا هو الخليط اللي صايبنا العسل. غندهنوها بحال هكا البنات. شتو كيجا خاتم من البرد كيختار. بالك كيجي غزال، اقسم بالله كيجي فن. تعمر به اي حشوه كنتي غتعمر شي حاجه شي عجينه صايبيه. بحال هكا دهني كلشي البنات حتى الجناب كلشي ندهنو. خليو هادي بحال هكا. نشدو اللوز انا عندي غير شاركتو معاكم، انا راه ديجا مصايباه. يجي عامر البنات. بغيتو البنات ديروا السمك كبر من هكا ماشي مشكل، كنديروا بحال هكا. ماشي مقاده البنات. العجينه ما تخافوش منها، شفتوها حيت راه كيخمر. شفتو بحال هكا.
انا قطعته صغير بحال هكا البنات. شوفوا كيما كيجي. انا هنا ديجا هادي اللاطه ديالي الفران راني دهنتها بشويه الزيت. البنات اللي بغات تقربوا نحيد اللاطه. شوفوا البنات حاولوا قادتو باش يجي مكاد. انا ما قطعتوش كبير. حتى راه كي مازال كيخمر غنخليوه بما يخمر عاد ندخلوه للفران ان شاء الله. وندهنوه بالبيض. هانتوما البنات كيجيو غزال الفن. هانتوما البنات كما كتشوفوا نكمل معاكم هادي. يلا خليوكم معايا ها هو حتى نكمل لاطه ان شاء الله. انا بعدتهم شويه كما كتشوفوا ومازال غيزيدوا يلصقوا. غتجي كبيره بغيتي تبعديهم تجي وحده عاوتاني كيجي شكل هائل عاوتاني. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين. هانتوما كما كتشوفوا شتي دوك الحبيبات ديال البنان. نعاودو نشوفوا نعاود معكم هادي البنات. الجنه ضربوهم مزيان بالدلاك باش ما يجيوش غلاط. هانتوما انا درت لاصوص الخليط اللي غيقدني. هنا فين كاينه المعنى في هاد لاصوص في هاد البريوش وفي البنان. ضربوا السجله باش ما يجيوش فهنا البنات كتلعبوا بها كيف بغيتو. ما تكثروش الطحين. ديروا حساب الطحين باش ما تلصقش لكم في الرخامه او في الجليج اللي كيخدم في الجليج اللي عنده القطع اللي فيه الجليج. نتوما البنات كيجي بحال الشنيك. والله كيجي بحال الشنيك زوين في نفس الوقت شنيك في نفس الوقت بريوش. شاركوا حتى مع الضياف ديالكم علاش لا. تيقوني ما غتحشموش وجهكم. بالنسبه لشي مشاهدين راه جربوا السردين بالمطاط تنقول لهم شكرا. البنات اللي بغات دير كبر من هذا ماشي مشكل. انا كتعرفوني كيعجبني داكشي صغير احسن. هادي مازال غنصايبها. شفتوها بحال هكا. لا طاني شاركت معكم التقطاع نعاود معكم وحيده علاش لا. هانتوما البنات بحال هكا مشو بسمك واحد. وحده جاتني صغيره بزاف. هانتوما بحال هكا خاطر لكم المره ما تخافوش بحال هكا ديروا صافي. كنحطوه في البلاطه شي بعيد على هادشي. حاولوا يتقادوا العجينه بحال هكا. يلا البنات خليكم معنا حتى الشكل النهائي ان شاء الله. البنات نسيت ما وريتكمش النهائي. بالنسبه لهنا دايره البيض فيه نقيطه ديال هذا ديال الخل نقيطه ديال الحليب ودهنتهم بحال هكا. البنات دهنوهم عادي. شتو البنات كيخمروا. دابا انا بما دهنتهم الفران راه كيسخن ندخلهم يطيبوا. ما تمشيو فين حتى يطيبوا. رجع معكم ان شاء الله. يلا باي باي عليكم البنات. انا رجعت معكم. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش ديالنا بصحتكم وراحتكم. واللي كتوحم تسمح لينا. هانتوما كيما كتشوفوا البنات جا غزال الفن.
كما قلت لكم جا غزال الفن. ها نتوما شفتوهم كي طابوا، ها هما، ها نتوما كيجيو من التحت، شفتوهم بصحتكم وراحتكم. واللي كتوحم تسمح لينا بزاف بزاف بزاف. وكنشكر كل اللي كيدعموني، وكنشكر المشاهدين ديالي الفنين الغزالين رجال او عيالات. من هذا الفلوق هذا كنقول لهم شكرا. وكنشكر القنوات اللي دخلوا عندي جداد حتى هما كيدعموني، كنقول لهم شكرا. من هذا الفلوق هذا ما تنساونيش باللايكات لايكات لايكات، وما تنساونيش بالكومونتيرات زوينين، وما تنساونيش بالبارطاج. واللي ما دايرش الابوني دير الابوني، الله يسهل عليه. ديك الحمراء تولي بيضاء باش يوصلوا كل جديد ديالي. يلا بسلامه عليكم، خليكم معايا فلوق جديد ان شاء الله.